السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناة حلويات وأطباق بسمة. اليوم راح نديروا وصفة التيراميسو. هذه الوصفة راح توجد لكم تمتم والتيراميسو تاعكم يجي يذوب في الفم وبزاف بنين. تابعوا الوصفة للآخر. نروحوا للوصفة تاعنا. نحتاجوا هذا البسكوي، انا خدمت بهذا البسكوي. تحبوا تبدلوا ديروا اي بسكوي متوفر عندكم تقدروا ديروه. نحتاجوا 2 علب flan caramel، نحتاجوا علبة petit suisse هذا الحجم الكبير، نحتاجوا الحليب، ونحتاجوا la chantilly. كذلك نحتاجوا الى القهوة. القهوة تحبوا ديروا تاع ال presse، طلعوا قهوة presse وديروا وتخدموا بها، ولا ديروا قهوة سريعة الذوبان. نروح لطريقة التحضير. أول حاجة نديروها نحضروا الكريمة تاعنا. نحتاجو فيها 2 علب تاع flan caramel، نزيد نضيف عليها علبة تاع petit suisse، وهذيك العلبة تاع ال flan كي تفرغ لي نزيد نكيل بها la chantilly، يعني ندير علبة نزيد فوقهم علبة تاع la chantilly، وعلبة نزيد نكيل بها الحليب، ندير علبة حليب، يعني ندير 2 علب تاع flan caramel، وحدة petit suisse، علبة la chantilly، وعلبة حليب. نخلط كلش بال batteur حتى يتضاعف لي الحجم تاع الكريمة تاعي. وهنا بعد ما وجدت لي الكريمة تاعي نحطها بجيه، ونجيب ال plat ونبدا نستف في هذاك البسكوي. نجيب البسكوي تاعي والقهوة، نشد هذاك البسكوي نغمسو في هذيك القهوة ونبدا نستف كطبقه اولى. وهنا بعد ما كملت درت الطبقة تاع البسكوي تاعي، نروح ندير الطبقة الثانية اللي هي طبقه تاع الكريمة اللي كنت وجدتها معاكم. نكمل ندير الطبقة الثانية ونعاود نزيد ندير طبقة تاع بسكوي، ورابع طبقة اللي نكملها اللي هي طبقة تاع الكريمة، يعني طبقة بطبقة، طبقة بسكوي فوقها طبقة تاع الكريمة، ونزيد طبقة تاع بسكوي فوقها طبقة تاع الكريمة بهذا الشكل. وهنا في الاخير بعد ما نبرد لي التيراميسو تاعي نجي ندير له الكاكاو من الفوق بهذا الشكل. ولازم التيراميسو تاعكم تكون باردة، تكونوا دخلتوها قبل للفريجيدار، من بعد كي تجبدوها باش ديروا لها الكاكاو. sinon اذا درتوا لها الكاكاو ومن بعد دخلتوها للفريجيدار راح يتندى لكم كامل هذاك الكاكاو ويولي الشكل ماشي مليح وماشي بنين. sinon اللي ما يحبوش الكاكاو يقدروا يديروا الشوكولا يسكرفجوها من الفوق وراح يجيكم طعم بزاف بنين. كل واحد كيفاش يحب. وهنا وصلنا la fin تاع la vidéo تاعنا، وهذا الشكل النهائي تاع تيراميسو تاعي، جا بزاف بنين، واحد البنه ما نحكي لكمش، والخفه خفيف خفيف خفيف، يعني ما تفيقوش كامل حتى تكملوه، بزاف هايل. ان شاء الله هذه الوصفة تكون عجبتكم وتجربوها، ودعموني ب j'aime واشتراك في القناة وتعليقكم الجميل، ومرحبا بكم في قناتي الجميلة.